هي الساونا سوت او البدله اللي هي الكيس اللي بتلبس تحت الجسم بتخسس ولا لا؟ وفي ناس كتير قوي اشترت، وفي ناس كتير قوي جربت، وناس كتير قالوا انها بتخسس. طيب علميا هي ما بتخسس. مفيش حاجه هتلبسها، مفيش حاجه هتحطها على لون جسمك هتحرق الدهون. الدهون بتتحرق لما معدل الهارت ريت بتاعك او نبضات قلبك بتزيد، فمحتاج منك يحرق سعرات حراريه، فيبدا ياخد من اللي متخزن في جسمك ويبدا يحرق. دي الطريقه الوحيده اللي جسمك بيخس بيها. جسمك ما بيخسش لما بتحط حاجه علشان يسخن العضله ويبدا يخس بيها، ما بيحصلش. الساونا ما بتخسس. كل ده بيعمل حاجه اسمها احتباس حراري. بيعمل ايه؟ بيقفل جسمك، بيسخن العضله، بيخلي جسمك من جوه بطريقه ما بيسخن، فبيطلع ميه، بيطلع الووتر ريتنشن، العرق اللي احنا بنعرقه لما بتمشي في الحر في الصبح او بتمشي في وقت معين فيه شمس كتير قوي انت بتعرق. فده حاجه اسمها احتباس حراري. جسمك بيطلع الميه عشان يبالانس الحراره ما بين جسمك من جوه وجسمك من بره، فيبدا يخرج الميه. ده مامت ان انت بتشرب ميه انت رجعت كل ده تاني، الميه رجعت تاني. دي الفرق. الساونا سوت ما بتخسس. الاكياس او الحاجات الناس بتلفها حوالين بطنها ما بتخسس، ما بتظبطش الحته بتاعه البطن ولا لا. في حاجه تانية برضو، الناس اللي هي بتلبس الحاجات دي وهي بتتمرن علشان ظهره ما يوجعوش في التمرين او في تمرينات معينه. طيب لو انت بتلبسها في تمرين او تمرينتين بالكتير في وسط التمرينه بتاعتك، زي مثلا في ناس بتلبسها في الاسكوات طبيعي، في الديد ليفت طبيعي، عشان يساعدوا ان هو ظهره ما يوجعوش او ما يحملش لود كتير على اللور باك في الموفمنت دي فتوجعه. طيب دي صح في حته ما، بس ما يبقاش طول التمرين بتاعتك، ما يبقاش طول الاسبوع بتاعك بتلبسها طول الوقت، لان انت لو العضله اتعودت ان مفيش ضغط عليها هتضعف اكتر. زي الجبس، لو انت اتجبست في دراع ده والدراع ده لا، هتلاقي العضله دي حصل لها ضمور، خست، لان مفيش تحميل عليها، مفيش لود بيجي لها عليها كل يوم. نفس الكلام في الحزام اللي بتلبس، الناس بتلبسه وهي بتتمرن، مش هيجي لود عليها، فسيبها اتمرن التمرين بالشكل ده وبعدين اقلعها واتمرن تاني الحاجة.